وي الوغ هنا بالنسبه وصلنا للسينوس مربع ديال بي على 8 كتساوي هاد العدد. اذا بغينا نحيدو هاد المربع اذا كنديرو السينوس بي على 8 كتساوي جذر او ناقص جذر. اذا باش غادي نعرف الجذر او ناقص الجذر خاصني نعرف هاد السينوس بي على 8 كيفاش دايره، واش هي بوزيتيف واش هي نيجاتيف. حنا عندنا قاعده اذا كانت شي زاويه محصوره بين صفر و بي على جوج على هاد الزاويه هادي السينوس ديالها كي داير بوزيتيف. إذا كان شي زاوية محصورة بين بي على جوج و بي على بي السينوس ديالها كيفاش داير؟ تا هو بوزيتيف. إذا كان شي زاوية في المربع الثالث ما بين بي و 3 بي على جوج السينوس ديالها كي داير؟ نيجاتيف. إذا خدينا شي زاوية في المربع الرابع مثلا الزاوية محصورة بين 3 بي على جوج و جوج بي بحال هاد الزاوية السينوس ديالها كيفاش داير؟ نيجاتيف. يعني شي زاويه كاينه في المربع الاول السينوس ديالها موجب، زاويه كاينه في المربع الثاني السينوس ديالها موجب، زاويه كاينه في المربع الثالث السينوس ديالها سالب، زاويه في المربع الرابع السينوس ديالها سالب. هنا بي على 8 فين كاينه في المربع الاول ولا الثاني ولا الثالث والرابع؟ بي على 8 بي تقسم على 8 وتاخذ طرف واحد بحال عندك واحد بي على 8. اذا فين كاينه؟ كاينه في المربع الاول. اذا السينوس ديالها كي غادي يكون بيسكو كاينه في المربع الاول السينوس ديالها غادي يكون موجب. اذا هنا غادي نقولوا بيسكو بي على 8 محصورة ما بين صفر و بي على جوج الوغ السينوس ديال بي على 8 راه موجب. انسي كوا انسي السينوس ديال بي على 8 انا نحيد لو كاري دابا ممكن نحيد لو كاري ما كتساويش ناقص غاسين ديال داكشي كتساوي غاسين ديال داكشي. اذا كتساوي غاسين ديال 2 moins racine 2 sur racine ديال 1. نتخلي دابا الراسين سي racine 2 moins racine 2 sur racine de 4 سي 2. الراسين ممكن يتفرق يطلع فوق يطلع لتحت. اذا السينوس بي على 8 كتساوي ما درناش ناقص غاسين درنا غاسين ماشي ناقص غاسين حيت السينوس ديال بي على 8 بوزيتيف. اذا هكا شنو لقينا عطانا كوسينوس بي على 8 ولقينا السينوس ديال بي على 8. ندير ريزولتا هنا. إذا السينوس ديال بي على 8 إيكال racine ديال 2 moins racine 2 sur. إذا فوالا كوم ريزولتا حسبنا السينوس ديال بي على 8. شنو نحسبو دابا؟ طونجون ديال بي على 8. كان عندي كوسينوس حسبت السينوس إذا ممكن نلقى طونجون ديال بي على 8. إذا شنو هي طونجون؟ إذا هي السينوس بي على 8 نقسم على كوسينوس بي على 8. الوغ إيكال شحال هي السينوس بي على 8؟ إذا هي راسين 2 سور لا راسين 2 سور 2. كوسينوس بي على 8 هي هادي راسين 2 بلس راسين 2 سور 2. عندهم نفس المقام 2 إذا نحيدوهم لقينا راسين ديال 2 moins racine 2 sur racine 2 plus racine 2. اوكي ممكن نضع راسين واحد اللي هي راسين ديال 2 moins racine 2 sur 2 plus racine 2. ممكن نحيد حتى المرافق نحيد المرافق من التحت نضرب في المرافق ديال التحتاني. شنو المرافق ديال التحتاني؟ هو 2 moins racine 2 نضرب في 2 moins racine 2 من تحت ونضرب في 2 moins racine 2 فوق. إذا تولي عندي راسين ديال 2 moins racine 2 fois 2 moins racine 2 sur 2 plus racine 2 fois 2 moins racine 2. ضربت في المرافق الفوق والتحت 2 plus racine 2 ضربتها في 2 moins racine 2 وكيف ما ضربتها لتحت 2 moins racine 2 نزيد نضربها الفوق. إذا شنو ولات عندي؟ هي racine 2 moins racine 2 في 2 moins racine 2 هي 2 moins racine 2 au carré. وهنا مسابقة هنا لتحت identité remarquable الثالثة c'est 2 au carré moins racine 2 au carré. هنا خاصني نكون كنميتريزي نضرب في المرافق نعرف نضرب في المرافق. إذا إيكال racine متطابقة هنا الفوق c'est 4 2 absence de c'est 4 moins 2 fois 2 fois racine 2 c'est 4 racine 2 plus racine 2 au carré c'est 2. 2 absence de c'est 4 moins racine 2 au carré c'est 2.
égale racine 4 plus 2 c'est 6 moins 4 racine 2 sur 4 moins 2 c'est 2. نقدر شنو ندير؟ مختزل 6 نقسم على 2 هي 3 moins 4 نقسم على 2 هي 2 إذا 2 racine 2. إذا ندير طونجون ديال بي على 8 ممكن تحبس هنا ولا هنا ولكن إلا عطيتيها لي هكا أحسن هكا سامبليفي. سير حسب الكالكولاتريس هذيك كاملة سير حسب هذه غتلقاها هي نفس الحاجة تعطيك شحال فاصلة. إذا نمشيو نحسبو هاد المرة نمشي نحسب السينوس ديال 3 بي على 8. إذا السينوس ديال 3 بي على 8 نديرو لها التفكيك. إذا هي السينوس عندي 8 لتحت سوا ناخذ النص ديالها سوا ناخذ هي نيت. ميمكنش ناخذ 8 حتى على 3 ناخذ النص ديالها 8 النص ديالها هو 4. إذا 3 بي ناخذها هي 4 بي ناقص بي. 3 بي راه هي 4 بي ناقص بي. نفرق إذا هي السينوس ديال 4 بي على 8 ناقص بي على 8. إذا اللي كتساوي السينوس ديال 4 اختزل مع 8 تبقى لي بي على 2 ناقص بي على 8. السينوس بي على 2 ناقص إكس ماشي هي السينوس ديال إكس. حفظوا القواعد السينوس بي على 2 ناقص إكس راه هي كوسينوس ديال إكس. إذا سي كوسينوس دو بي على 8 وكوسينوس بي على 8 راه هي هذيك اللي على فوق راسين ديال 2 بلس راسين 2 سينو 2. فوالا إذا حنا لقينا سينوس 3 بي على 8 غير بالتفكيك. باش نصاوب آخر حاجة كوسينوس ديال 9 بي على 8. شو كي كنفكرو خاصنا نفكرو هكا 8 عندي لتحت خاصني ناخد 8 ولا النص ديالها هذه 9 بي. إذا ناخد 8 تقريبا بيناتهم واحد. إذا سي كوسينوس 9 بي نرضى هي 8 بي زائد بي. نفرق إذا هي كوسينوس 8 بي على 8 زائد بي على 8. إذا اللي كتساوي كوسينوس ديال بي زائد بي على 8. إذا كوسينوس بي زائد إكس هي ناقص كوسينوس ديال إكس. إذا سي ناقص كوسينوس بي على 8. كوسينوس بي على 8 هي إذا الناقص ديالها كاين ناقص. إذا ناقص راسين 2 بلس راسين 2 سور. فوالا كوسينوس 9 بي على 8 حنا صبنا. إذا فوالا que c'était 2 exercices. Exercice 1, exercice 2. إذا très important عاودوا راه اللي غادي يستافد هو كيكتب ليكزارسيس كيخدم راسو كيحل كيشوف لا سوليسيون. واخا ما يلحقش يشوف لا سوليسيون. علاش؟ خا زعما يجاوب ديما يشوف لا سوليسيون باش تكتسب لا ريداكسيون كيفاش تريديجي. الوغ انسي تخدم تجوستيفي دير لا جوستيفيكاسيون. اوكي إذا هادشي راه très important. إذا نعاود التمارين.